السلام عليكم. كيف كتشوفوا، قلنا غنخدموا بديل كعب غزال، يعني بديل اللوز. عندي هنا حامضه متوسطه، انا عندي 500 غرام ديال الكاوكاو. كتشوفوا هاد الكاوكاو اللي كناخذوه هكا مقشر وكبير، لان هاد الكاوكاو كيكون شوية ناقص من الجهد ديالو، ماشي بحال الا خدينا قشرناه. كندير فيه هاد الروح ديال اللوز هادي اللي كتكون مركزه بهذا الشكل هذا، غندير فيه تقريبا واحد المعلقة كبيرة بهذه الطريقة هذه فوق البرمة اللي درت فيها الحامض، ونخليه غيفور ليا تقريبا واحد ما بين واحد منين تطلع الفرن، نخليه واحد ربع ساعة، وغنعاود نحيدو ونعاود نبدل هاد الماء اللي فيه الحامض، عاودنا ماء اخر. عندي هنا كاس ديال مزهر مركز، كاس صغير، غنديرو في البرمة محد الماء عندي كيغلي بالزربه، ونحط عليه كيف كتشوفوا معايا، وغادا نحط الكسكاس هانتوما في هذه المرحلة هذه غنغطيه. المرحلة الاولى ما غطيتوش فاش درنا الحامض، هذه المرحلة ان شاء الله الاخيرة عاود بدلت الماء. ها هو اللوز ديال الكاوكاو عفوا ديالنا درناه هنايا. غادي ندير واحد المعلقة كبيرة تقريبا ديال هاد كتشوفوا معايا ديال الروح ديال اللوز، ونرجع الكسكاس ديالنا ديال المرحلة الاخيرة. غناخدو الكاوكاو ديالنا وكناخدو شي سربيته بحال هكا وكنوضعو عليها، كنحطوه في شي مكان جاف وكنخليه يقدر ياخذ معنا 3 ايام 4 ايام على حسب المكان اللي هو فيه وعلى حسب الجو. اللي كينشف مزيان. ان شاء الله نتلاقاو ونكملوا باقي المراحل. بركاتو. من بعد ما نشف لينا كاوكاو ديالنا اللي قلنا بديل اللوز، غنوجدوا العقدة. دابا عندي هنايا ديال اللوز، يعني نكهة اللوز غير اللي كنت حضرتو بها في الاول. غناخذ مقدار ديال معلقه صغيرة وغنضيفو لهاد الكاوكاو من بعد ما وجد لينا بهاد الطريقة هذه. نضمن ان نكهة اللوز انسجمت مع كاوكاو. كيف سبق ليا وذكرت انا هاد بديل اللوز حضرته باش بعض الاخوات باش يفرقوا ما بين اللوز وبديل اللوز. شوفوا معايا من بعد ما نكهنا هاد الكاوكاو اللي عندنا، من بعد ما طحنتو بهاد الطريقة هذه الطحنه الاولى، من بعد ما طحنتو الطحنه الاولى بهاد الطريقة هذه، غادي نضيف ليه 200 غرام ديال السنيده. بهاد الطريقة هذه نبدا نطحن. طحنتو المرة الثانية، ها هو كيجي شوية ناشف. هنا غنضيف ليه 2 معالق ديال مايزينا، 2 معالق كبار، جوج معالق ديال حليب غبرة نيدو. هنا عندي 50 غرام ديال الزبدة. عندي مزهر مركز، غنضيف معلقه هي عقده بديل اللوز كيف كتشوفوا معايا، ها هي. حتى اللون ديالها كيكون ابيض من اللوز العادي. هي عقده بديل اللوز عندنا موجوده. كتشوفوا معنا الاخوات بديل عقده اللوز هي وجدت عندنا هنايا. ملي كتكون.